داير تمشي ارح على المعمل. لله السلام والله. شنو يا صاحبي؟ شكلها حتلعب معانا كده الرصه. اوه الرصه الكبير. يا اخي شمه، يا اخي شمه بتاع شنو يا اخي؟ شمه واحدة يا شنو خارجه. اقول يا اخي واحد نفس نفس تعبان جدا من هنا يا زول يا أخي. يا مرة في شنو؟ كده اهدي حبه، كده اهدي لي حبه، اهدي حبه، اهدي حبه عشان انا افهم منك. في شنو مالك بتبكي كده؟ الحاصل شنو؟ يا ولدي يا ماني، شال الخاتم، شال ذهبي. عاني انا كباحثه اجتماعية انا عندي تفسير الحصل، لكن تجمد اعصابك وتتعاوني معي عشان نعرف نحل الموضوع. تمام؟ كيف اعمل شنو؟ يلا عاني، تصرفات ولدك دي ما تصرفات عادية. ولدك ده معلش يعني بيتعاطى مخدرات. دي؟ اي ولدك. انا ولادي ما بيتعاطوا مخدرات، ولادي ما بيتعاطى. خش ولا يا بص، خش في الحياة السمحة دي. تسلم يا كنتك. حيا اصلي من الاصلين. وين الملعب؟ ها؟ اكسر الابيض. ايوه الشديد اللي بيعمل صرع. لا لا دخل لي ده ما خلاص اتفقت منه. كان اشربه مطفي ولا كيف؟ اسمع كلامي الجديد يا ما الزينات ما عندك الكوسين. يا اخي شمه، يا اخي شمه بتاع شنو يا اخي؟ شمه واحدة يا شنو خارجه. اقول يا اخي واحد نفس نفس تعبان جدا من هنا يا زول يا اخي. يا عارف طول الدنيا فكاكه ده نفس يا زول شنو الساطور ده؟ يا اسمع وي بديك قبل مصلحتك يا جد جد يا اسمعني. جيب جيب. انت قروش تملى راسك. يا شوف. لا لا اصلي اديو. ديو. اديو. يا يا الله يا اخي ده شنو ده يا اخي؟ نحن نمنا في راسنا يا اخي ما ممكن معاك يا اخي. يا ريس طبعا بيع. يا الشبلية يا شلاقة دقيقة. ما عندي لك حاجة لو تفكر. الشبلية أنا دار أديك الأصلي. ده شفت ما في واحد في عالم كله قبل كده جرب. دقيقة دقيقة ده أنا بقيت بطنك يا صاحبي. دقيقة دقيقة دقيقة. لا، دي عرورة. أبرد أبرد. قلب السنة العالمية يا بوس. أصلي الدنيا حلوة. فات فات قوم مالك، قوم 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 يا قوم يا شنو هذا؟ شنو كده عامل في نفسك ده؟ اقعد اقعد المناولة يا بوس. اقعد يا زول كده، اقعد اقعد يا اخي. ده فرفر على الزمن تذكرنا هذا شوية مجرمين زي ديل. والله يا اخوي ها بكره الايام بتعلمك بتوريك. يا بص شنو يا بص يا هتشوفنا يا اخي دايرين نصطبح يا انت بس فاهم كله نصطبح وما نصطبح. انت راسك ده مو فوقه حاجة غير الخشوش والكلام الفارغ. تعبان يا بص، تعبان تعبان شديد والله. انا داير اقول لك حاجة، انا الليلة قررت اني حاشتغل ترويج. كيف يا صاحبي؟ نحن لسه ما استطعنا ولا اي حاجة، انت عارف الكلام. وريه وريه يا امريكا يا بص، خلي النمرة راسنا ده بعد ذاك نفكر في الترويج. قلنا ما بيحتاج تملى راسك، يعني يوم تكون صاحي. ما وقعت لي. كان داير تسلك في البلد دي لازم تكون صاحي. صاحي انا صاحي كنت كده. انا من غير صاحي. هذا نصحى كيف؟ من غيره نصحى كيف؟ انا لازم تصحى وانت لازم تصحى. لله على السلامة يا بوس، الحمد لله على السلامة والله. يا صاحبي شكلها حتلعب معانا كده راسك. اوه الراس الكبير لازم تدخلوا فينا كده ما يكون. لا لا من حقك يا صاحبي، التالة دي حمدك مني. حمدك شنو يا ولد؟ بكره بنبقى السلاح عادية. الساعتين انجز. كيف؟ 100%. دقيقة دقيقة يا وسط، دقيقة شنو انت تعريف اصلي ولا قاعد تتسطر؟ تعرف راسك بأي طريقة. الو تم رصد الهدف بنجاح. التمام ده الليلة يا جماعة مهم جدا جدا. اول حاجة بنص الوطن، ثاني حاجة بنص المواطن، ثالث حاجة احنا دايرين بقدر الامكان ننتهي منها. في نفس الوقت يا جماعة مادة الكريستال اللي احنا بنحارب فيها دي ما بنقو ولا حشيش عادي او حاجة بالشكل، بقدر ما انه نحن دايرين نقبض على المروي والمتعاطي، بقدر ما نحن دايرين نقبض على الراس الكبير، بقدر ما انه نحن مجهودنا بنبذله من اجل المواطن برضه من اجل الوطن. عشان كده انا الليلة داير تمام كامل ميداني عن الموضوع ده باسرع وقت. مفهوم يا حضره؟ انا صادق. انت ايه مهاج؟ داير اخوي سمحه ها؟ ايه يا صاحب؟ يا بص تميت لك بتاع الدكان يا ريس. الميت بتاع الدكان قفلت لك تقفيل صح، التشديرة زاد يا معلم. خش يا امريكا. يا صاحبي انا قريب اعرفه من النظرة دي، كلبين صح ولا ما صح؟ اما الزول ما يسمى ما عنده يا امريكا. لا ما عندنا يا صاحبي، انت من زمان ناكل البيانات بس شنو يا ابو؟ انت تعال عندنا والفاتوره عندنا. اربط له الشارع ده. نربط ابو زادو. ابو زادو. بتشكي الحياة الجاية دي يا بص. تطور مع الثلج بديك فكرة مصلحتي نفسي جدا. تليفوننا جيب الساعة، جيب الساعة يا زلمة، والله قد دي قد عامل الشبكة. تعالوا ولا دي؟ جيب الشنطة دي، جيب الشنطة دي يا زلمة. شاعري شاعري والله بديك كل مصلحتي بس. دقيقة دقيقة. بص لقوا ما بعملوا كده جدا يعني. دايرة تمشي، انا تمشي دايرة تمشي. انا على المعمل. انت. تورينا شنو؟